السلام عليكم، مرحبا يا صبايا ويا شباب. إن زمان ما عملنا فيديوهات. على كل أحوال، إذا قررت تنتقل على ألبرتا، قبل ما تجي على ألبرتا مثلا مدينة أدمنتون أو كالجري، لازم تعرف سيارة الإسعاف. إذا طلبت سيارة الإسعاف بتكلفك $380. يعني إذا أنت زلمة صاحب عيابي ما بتلحق لهون. طبعا هون الأولاد مو مغطاين بالأدوية إلا إذا كنت على ال welfare، أما إذا ما كنت على ال welfare الولد مو مغطى بالأدوية مثل أونتاريو. تمام الحكي. الشغلة الثالثة، باصات المدارس عليها رسوم، قعدة الولد فترة الغداء عليها رسوم، الغاز غالي كتير هون مع انه هي بلد النفط. حبيت اقول لك كم شغلة يعني قبل ما تيجي على ألبرتا وتقول يا لطيف ما حدا قالنا.